السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كل شيء بخير. إذا الإخوان غادي نشوفوا برونوستيك. أولا عفوا يعني كنعتذر على أنه ما داش البارح يعني البرونوستيك ديال البارح، لأنه حقا يعني ما كانش عندي الوقت بزاف، لهذا أستسمح مرة أخرى. إذا الإخوان غنشوفوا البرونوستيك ديال غدا إن شاء الله، ديال لو 18 3 2021 غونيون 1 كورس 1. عندنا 13 بارتون، 2450 mètres. Ma sélection c'est le 1, le 13, le 2, le 5, le 9, le 10, le 3. وعندنا كذلك يعني le 12 et le 4. ثم تحت يعني الأنظار تيرسي شون غير عندنا 13 2. Associé avec le 1, le 13, le 3, le 10 et le 9. Simple gagnant placé. عندنا le 1, 3, 8. Couplet gagnant placé. عندنا 13 associé avec le 2, le 1, le 8 et le 10. إذا الإخوان غادي نمشيو في عجالة، غادي نشوفو كيفاش نخرجو واحد لاباز. أنا هو درتو هنا تقريبا يعني نعاود اللي يبان لي أنا غدا عندي يعني ميخصهاش هو لو أن. كاين لو أن، شكون اللي غادي يجي مع لو أن؟ اللي بان لي غدا غادي يجي مع لو أن هو لو 13. لو 13 شكون غدا غادي يجي مع لو 13؟ يجي معه لو 3. كاين 3، كاين 2 وكاين 10. اذا الاخوان في هادو غدا ان شاء الله كنقولوا 3 سو 5 4 سو 5 ان شاء الله مينيموم. اذا اشنو غادي ناسوسيو مع جروب ا؟ غادي ندوزو من جروب ا غادي نشوفو جروب بي اللي غادي نقلبو منه باش نجبدو الخيل اللي غناسوسيو. على الاقل خصنا نطيحو فيهم جوج، نجبدو شي 4 يطيحو لنا فيهم جوج مينيموم. بالطبع يعني الا جبنا ان شاء الله هنايا 4 على 5 فكيبقى خاصنا غير واحد. يعني لا باز ضروري كيتجبد تقريبا يعني من هنايا. حتى الاخر يعني مهم، يعني بعد المرات كنجيبو جوج، خاصك ضروري جوج اللي كتاسوسيهم من الجروب الثاني. الجروب بي العود اللي كيبان لي هنا وهو لو 4. عندنا لو 12، كاين لو 5، كاين واحد العود يعني حقيقة يعني مخيرين ابر على اللويت، ابر على اللويت، ابر على اللويت. كاين لو 9. هاو شوفوا الاخوان هنا هاد لو 9 هذا عاجبني بزاف. هاد لو 9 هذا يعني ما عاطينوش يعني كغرون فافوري، ولكن هو من الاختصاص ديالو هاد المسافة هادي دخل يعني بزاف المرات في يعني في ظروف كان صعيبة فيه وما كانش فافوري، ودخل يعني بين لي 3 بين لي 5 بروميي. يعني هاد لو 9 هذا عاود مخير ومخير بزاف، ولو انه معطيش. اذا حنا كيف نقول دائما كنجبدو دي توكار، كنجبدوهم يعني هذا من لي توكار، فحنا غادي نحطوه حتى هو هنا. اذا ها هو شو الاخوان حطيتو اسوسي دوزيام. يعني يقدر غدا ما غاديش مثلا يقدر غدا ما يجيش، ماشي بالضروره انه غادي حطينا هنا كيجي، ولكن غير كنجبد لكم يعني الخيل اللي خصكم يعني تحطوهم يعني قدامكم ملي تبغوا تلعبوا. اذا كيف شفتوا لاباز اللي جبدت انا هنا هي 13 10 سا 13 10 بالدو 2 2 13 1 جبدت من هنا 10 2 13. يعني هذا لاباز ديال هنايا ها هي، يعني نفس اللعب اللي جبت لكم واللي حطيت هنايا، وخليت لكم جوج ديال لي زيكس واسوسي افيك لو 5 لو 4 لو 9 لو 3 اي لو 2. لو 3 حيدتو من هنايا ونزلتو هنا ودرنا معاهم لو 12.
يعني كيبقى اللعب ديالكم نتوما الاخوان كيفاش تحطوا الورقات ديالكم. انا فصلت لكم يعني التيرسي سامبل غانيو بلاسي كوبلي غانيو بلاسي. نتوما ما عليكم دابا هنا هذا هو اللعب ديال الخماسي ديال الكانتي. نتوما كيبقى عليكم يعني ديروا الاضافه ديالكم وتحطوهم كيف بان لكم. اذا الاخوان تهلاو لي فراسكم. ومساله اخرى الاخوان، يعني حنا راه درنا الجروب ديال الكره ان شاء الله، واخا باقي يعني باقي ما بديناش فيه، ولكن راه درنا الجروب فتحناه. فاللي بغى ينضم للجروب يعني مرحبا. فان شاء الله في مكان الاقتراحات اليوم ان شاء الله غادي نلوحو في مكان الاقتراحات، نلوحو الرقم الهاتف ديال الجروب ديال الكره. فاللي بغى يدخل مرحبا به، فابور مرحبا بالجميع. اذا الاخوان تهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو غدا ان شاء الله في اخبار زينه كيف دائما. تهلاو لي فراسكم الاخوان، والسلام عليكم.